كم دك هايمانوت ينابزع هايمانوت نزار مخنياتو كم دك هايمانوت نزار تقولنا بزع عالم زي أجايشنا أجايش لزخوننا إنها قامي زخون الحدنا بسمع عزلنا هذا المخاط إنه قبرو بعزوها فتناتات يقولون أيضا ألو من أن عقلنا يجن زيادة يرزقتنا نمنتاينا نفتن أنتينا كم وركي بدن تغنصري حتى إننا كريستيانات كم زخوننا ما يتكن فلك كفتنات كفتنات قال كان كريستوس مسيحنا نخمنا بركم فتنات نحنا نا كريستوس عبدنا نكريستوس ابن مسل باب فتنات حديث سالساي اتكاب ديال يرجو علينا تصدق نروحو زكالنا بفدنا رابعي نرجو دما نرسنا كريستيان غيرنا كمن نسرح زغبرنا فتنا بفتنا زي حدا حسب نص كريستيان غيرو سرحي فتنا ማለት ርዕስኻ ክርስቲያን ንክትከውን ዝሰርሐካ ሓይሊ ማለት እዩ ስለዚህ ብዙ ስለዝኾነ ፈተና ክንሓልፍ ግዴታ ስለዝኾነ እግዚአብሔር ኣብ ዝኾነ ይኹን ኣጋጣሚ ኩነታትን ብሰይጣን ክንፍተን ኣሕሊፉ ይህበና እዩ ማለት እዩ ስለዚህ ብዝርዝሩ ጉዳይ ፈተና ዝምልከት ብከምዚ ዓይነት ሓሳብ ክንርዶ ንክእል ኣለና ምናልባት ትምህርታችሁ ሰፊሕ እኳ ትኾን ሕቶ ስለዝኾነ ግን ብሓፂር እንዳመለስኮ ክኸይ ስለዘለኒ ነዚ ዝገልፀልኩም ዘለኹ ስለዚህ ኣብ ዝኾነ ይኹን ኣጋጣሚ ኩነታትን ፈተና በዚህኒ ንምንታይ ፈተና በርቲዕን ዝብል ክርስቲያን ኩሉ ቅቡል ኣይኮነ ንምንታይ ከይልኩም እኒ ናህና ክርስትና ዝልካዕ ብክርስቶስ እዩ ናህና ክርስትና ዝልካዕ ብቅዱሳን እዩ ሃረይ ቅዱስ ጳውሎስ እንታይ ከምቲ ኣነ ንክርስቶስ መሰልኩ ንስኻትኩም ንመምሰልኩ ስለዚ ንጳውሎስ ንምምሳል ዝግበር ጉዕዞ ኮይኑ ክርስትና بمأسرة محلاف بتنية محلاف بسنين محلاف بسدة محلاف بمكرة محلاف بمجرة محلاف بسدلة محلاف كديتا كريستنا كريستيان كون كلنا كم أولوس على كل حد فآمن الناس اللي زعتنا يو لازم أغنياسي أو حدا كريستنا نمن تأيو فتنا خمسة أن نقضي ما حدا أيضا متى كنا كريستنا مسألة زجبت أفتنا سلازي فتنا لحدا كريستيان ملك عيد زي فتنا تحدث نفسها عودتي كله مثلا من القصة كابس تلو تاريخات الحدث انتاج التاريخ تلكم حدا بحثاوي كجدا وزيو نازيابير بزبالة صحة جنكير سلزدلي نبعتيا دحال نبعتو أتي سجزيابير جن حدا كيلاني أتي ساعة تموتي نبعتي في وصحهم كجدا كايز بريان دحال نبعتو تعطي الناس اللي يقولوا سيئان نزل سلزفلته نزل سلز أنا خودقت خوينا كبعت خود صلنا من حسين كبعت الموسى استدق أول السبب كان تايك يكون وتقدركم كم موسى رد يكون وتقدركم المسألة كانوا بيصير أنا وتقدر أبدا ميجس أبو جرمن بسووا على قدام المسرات يحسبوا بس قدام أفيم مدور أبو جرمن قدام لا تقام متاسي بمنس جرمن أي محادم جي عين يلو أمينو نفط قدام زعتو سب بخلاص ስለዚህ ኮሚኒስት ስለዛቶ አሞዳ አታ ሰይጣን ኮሚኒስት ትነካ አለ በአምላክ ይዘምራ በአምላክ ይዘምርተይሉ ይሉ መንግስት ከበ አሰካዩ ሐሲብ ይመጽሙ ታፈተና ኮሚኒስት ተረካ ታል መጽኡ ፍትሎ ድሕነው ዓመት ይስሩ ካታባዓት ቆንሶይሉ ፍትሎ ይሉ ስለሰጠ ተጣጣሽሩ ዛይያ ይሉ ንጉስ አና ይዛ ሀገር እዚያ ኣብ ጫካ ዘሎ ኣብ ባዓት ዘሎ ኣብ ምድረ በዳ ዘሎ ሁሉ አነ ሁሉም ዝኸውን መምርሒ ዝህበሉ ሰዓት ስለዝኾነ ይውፁ ይተዓከቡ ይሉ ስለዘሎ ካብዓት ካውፂኻ ከተማ ወይ ፈተና ማለት ነው ዳህር ዝምስ ቦሎ ሞዳታ ንሱ አውሽት ኮይኑ ምክንያቱ ሰይሩ አቶይ ግን ንሱ ክዛረባ አውሽት ኮይኑ አታሰብ አነ በሰማያዊ ንጉስ ምበር በምድራዊ ንጉስ አይምሐደር ይሉ እዚያ ስለዝረኸበሽ ነው ወታደር ካትፈቱ ይሐቀ ለትዛዝቶ መንግስት እንደዚህ ተገዚህ ኻታ ይገበል ها ما صرت في افريقيا وسودو ولا تاي غبرنا اما صرت انا حد فاقع هستيك قلت تكمل اليوغالا فعل ስለዚህ ወታደር ይመስለኒ እዚህ ሰይጣን ናፍጥ በዓትና ይተንጉዝ ኸደረ አፍሪካ ወታደር ኩይ ይመስለኝ ስለዚህ አጋብ ምክንያት ተከተፈትሉ ወራታ አብዚ ኮሎ ወሲዶ ንሳብዮ ካውጎ ሲሱንጪ ሆጥቶጆ دحال ناقص قصلو نفسه كابسو قصفله اጨናቅስ አያብልዑ አወሪዱ መስቀረበ ተተዘራዶ ዝነበረ መልአክ መጽኡ ንሰይጣን ገሲጹ ንዑድማ ቢዱ ዳሲሱ ዲያው ይፈስስ دحال ገሪሞ من ገሪሞ ተባህታው በጣም ስለዝገረሙ ምን ይखाልስ ቃል አነ ካብግዚአብሔር ሰላም መልአክ ሐላው ይላል شو ገሪሞ ስጋ ሐጅላ ቢጸልካ ይሁን በቅጠል
نفسي كابسيكا كل ساعة كده كسائر حلا ويتهم كسائر كايو لحال تايو يبان أنا تحرم كراهام ده كرم كراها أيدلس قلت لك حكي سلزي كريستنا دهرم بسرعة سقايم مكرام بقول مقبل زواج بالمقبل زركب عسل سلزقله بفتنا كنحلف ناي جديتا ناي كنصور فتنا مكرام حلا كنصل فتنا كنسجل فتنا كنصوت فتنا منفصل يوتا من المعارف فتنا إذا عالم بمزح سعيرتك أباي فتنا تحلفنا نزل حرف حلافي نحن متات المخولون مو نزي مخنيات زين بزن مزن زين نفتنا استدالون بمحك نمنتاي مكرانا زلزح زي ببال نفتنا تصاوي ما خالفنا أمور دا تكون التقال اللي تزلق نتمنتاي كل فتنا لنا يبرا فتنا يبان زين أنا تصور كل استفتوا بوتي حال فتنا بمخنيات حقنا زوجنا فتنا أتم بمخنيات حقنا زوجنا فتنا وين بمخنيات حدك زيارية زي ما حلا زوجنا فتنا أمم هاي كلنا نتزب بدلنا يبدل ذكرنا على زيارية نخملت زوجنا من هارنا فتنا مزج سلسي من هارنا كوينون زوج فتنا ونالو إذا كم من هارنا كوينون زوج فتنا كن هارنا كنون وطنو لا زيارية كقرون كذا سلسي كم زي أقوم كم صلوا بزبط نبدأ نفلاتن سنرنا نحطات زي أقوم يمسلو نالوات كزينو كتير وصلكم ساعات مسند أخلاق زي أخلاقنا حدار زرقات مونا بدو تأكل سجلنا حدارنا أصلينا حدارنا نتحقق إنياز كل هايمانو أرثوذكسي توحيدو زجلت زنسرار زردك حدار زود الناس سباق كل حلافنا تعلم ونجيبنا برهانكم أكد مسك تايوني يبرع ناي حدار برهان سلمي تواصل العالم ناي حدار برهان كم زلوا كري واصلوا نعلم ذريتنا سلسي ناي عالم برهان ناي حدا برهان على عالم انصارينا بتحققنا زغنا اذا عالم زيا ناي حدا مخان እንዳሆነ ተመጽሉ ዘላ ጊዜ መኻንነት على عالم ይጋጠማሉ ንሱኻ ታይከኩም حدا ምዕራባውያን حدا እናጸሉ ዝነበሩ ዘሎ ጊዜ ስለዚህ ናይ حدا መኻንነት على عالم እና በዝሓ አዝሎ ዘሎ ጊዜ حدا ጽኑዕ حدا ቀጻሊ ከም ዝኾነ እንምህር ናይ حدا ዘፋና ዓለም እንጸባረቅ ንሕና ኢናሞ እቶም እንጸባረቅ ንሓዳር በመፍራስ ንዓለም ኣብነት ዝኸውን ዘይብልና ኮይና እንትኸይን ነበር ርእስና ናይ ዓለም ብርሃን ብምግላጽ ብሓዳርና ክርስቶስ ዝረኣየሉ ክርስቶስ ዝልበበሉ ክርስቶስ ዝስበኸሉ ሓዳር ሒዝና ብምኻድ ንቤተ ክርስቲያን ኣብነት ክንከውን ይግባአና ነዚ ክንገብር መንፈስ ቅዱስ ይደግፈና ኣምላኽና እግዚአብሔር ስለ ዝመለሰልና ስሙ ዝተመስገነ ይሁን ወስብሐት ለእግዚአብሔር Thank you.